احكي. ايوه اسال. الله يحييك حج. الله يرضى. طب البلد بكت تستقبل ثوار من برا قلت لي من القرى المجاوره. بكوا وين في الدواوين ولا عند الناس؟ لا في الدواوين. في الدواوين. مين اكثر ديوان كان؟ هو الشيخ اكثر ما يكون ديوان الشيخ مصطفى. الشيخ مصطفى نعم. كان يجوا من قضاء غزه ومن قضاء طول كرم ومن حيفا ومن عكا. وبأذكر اسماء القوات كمان. اتفضل. زي مين؟ تذكر هذا الوقت. بكم البلد اللي ما تصير نسيته. في واحد اسمه ابو نجيله من قضاء الكرم. ابو نجيله؟ ابو نجيله. في كان يجوا من قضاء غزه برضه من سمسم ومن هربيا ومن دير سنيد وشي. ايوه. ويجوا من سكة حيفا ومن طبريه ومن عكا. يوم كانوا مجتمعين في بلد اسمها المجدر الصادق. اجى خبر للثوار انه الانجليز مطلقين ميتا. راحوا اخذوا نزلوا على رمتيس. رمتيس كان اللي شيخ البلد زي احمد ابو خالد في القرآن كان اسمه خليل عامر. هذا كان يعني وجه البلد برضه ونفس طريقة اللي يمشيها احمد ابو خالد يمشيها خليل عامر في رمتيس. وخليل عامر انا بعرف حق المعرفة في اولاد اثنين موجودين في هندسة مرة ساكنين. في واحد بيشتغل ممرض في مستشفى مرة وفي واحد فاتح محل على دوار الشرفة. وين ابراهيم تبع بلدكم الحجاج على الكورة بالضبط. فتح تلفزيون اسمه فراس او فراس. هذول اولاد خليل عامر. اجتمعوا الثوار هناك. تعرف وين مكان كان فيه جواسيس. اعطوا خبر للجيش الانجليزي انه الثوار هيوا فرنسيس. لما انتكروا اجوا من ملجأ العرنتيس ذبحوا بدهم يسووا لهم غدا طبيخ على النار. كان الجيش حاطين عداير نزول البلد حراس. والإشارة إذا شعرتوا بأي شيء من الجيش أو حدا قدم على ثوار المنطقة اللي هو فيها الحارس مدخل أي جاي منه مثل الطركة عشان كان وقتها أول ما كان حسن سلامة كان ابتدائي يعني ساعتي كان شباب صغير. حسن سلامة ظل قائد من 36 ل 48. ايوه. واستشهد في فار سركن وجابوه على بيت نبالة. فار سبتي؟ سركن. هذه وين المجتمع؟ ايوه. بين الملبس والمجتمع في مستعمرة قديمة يهودية اسمها فار سركن. كان فيها الجيش العراقي نازل والجيش العربي ينزلوا. ايوه. وين راس العين؟ ايوه. موقع راس العين تذكر هناك. ايوه. رنتي بيقولوا لها؟ رنت لا من رنتي وقدام. ايوه. رنتي بتيجي للشمال من الموقع هذا. ايوه. نعم. طيب بعد ما طخ هلا تقريبا بلاد فلسطين كلها بالبلد بعرفها. ما شاء الله. من راس الناكورة لرفح. تمام. ما شاء الله. من قبل 48 برضه. ما شاء الله. يعني الجيل الاعلى الاسفل قضى عكا قضى حيفا قضى طبرية صفد الناصرة كل البلاد بعرفها. طب حج هالوقت لما طخ الطلق اللي في رمتيس شو سووا الثوار؟ ايوه الثوار رأسا طوالة بدأوا في الانسحاب. الحرس اللي حسن سلامة فوق على الطابق الثالث اخوي مصلح؟ لما شاف الجيش كله انسحب هو ظلوا الوحيد ما عرفش ينسحب. نزل بده في مكان مش في جيش من الطابق الثالث دب حال نط على الارض واستحكم وظل يدافع لما انسحب يحكي ما حداش استشهد من الثوار.
والانجليز على الطبيخ جنبه الذبائح اللي ما ينفع. هذه صارت في المجد المرة. طيب عم الحج لما الانجليز بقوا يفوتوا على البلد بنسمع احنا في بعض القرى يحطوا الزيت على الطحين والرز على شو بقوا يعملوا انتم؟ برضه عندنا طبق الاصل. يحرقوا البلد مثلا، يحرقوا الزرع، عمرهم ما يجوا حرقوا البيادر؟ البيادر انحرقت لحالها من عند الله. يعني انحرقت البيادر كلها. ايوه. ما ضلش لواحد ولد. طب عمرهم خربوا في البيارات او في المزروعات او شيء؟ لا بس خربوا في البلد جوا لما بقوا يطوقوا. شايف كيف؟ يوم من الشجر عرندت خربطوا الطحين مع الزيت مع السمن مع يعني جبوا القوابل القمح. أيوة. فتحوه وجبوه. طيب بقى في حدا من اهل كفرعانة مطارد يعني مطلوب راسه للانجليز ومطارد مفرر؟ هم اللي قلت لك عنهم هذول الشيخ مصطفى وجماعته. كلهم بقوا مفررين؟ مفررين. وطيب اليوم اجى خبر عنهم انهم موجودين في غيارة بين اللد وبين السفلية. ايوه. ونزل الجيش الانجليز طلقوها وصارت مقاومة ما بينهم وانسحبوا بسلام وما حداش انمسك ولا حدا انصاب. ووقتها جرحوا وقتلوا انجليز كثير في الموقع هذا شكل سلطان. طب بقوا يجي يدوروا عليهم في البلد خاص نص يعني اللي بدهم فلان زي اليوم كيف الجيش اليهودي يجوا يدوروا بس محطوطين البلد كلها يد واحد كلب واحد. ايوه. يعني من حد ما يشوفوا الطيارة اجت يعطوا خبر بالبلد. انت قلت لي مرة ابن شيخ الشرايعة. نعم. مختار الشرايعة. ده كان مع الثوار؟ لا اللي شلحنهم تقييد وكلهم. ما كانش قلت لك انه كان في شغله في ارضه. ما بدوش الشغل يعني. طب ليش الانجليز كانوا يدوروا عليه؟ ما هو عشان عرفوا هذا مختار وله ولد وحيد. كان مش معقول ابنه ما يكونش مع الناس هذول. بس يجوز يكون معهم برضه بس ما كانش مبين. وطلبوه بس ابوه قال له مش في ارضه. طب بقوا يعني ذيكوا اهلهم لما يجي يدوروا عليهم يعني؟ طبعا زي كيف معاملة الجيش الاسرائيلي. ايوه. معاملة بريطانيا واحد يعني. لانه كانوا واحد. طب حج كان في عملاء كثير في مش من بلدنا. لا من برا. من برا. بقوا لابسوهم تيس وخلفكون حاطين عينين. مشان. طب عمره حدا عرف من هذول اللي بقوا يلبسوهم الشاس؟ يعني انا والله ما اعرف. طب انقتل عملاء كثير في منطقة يافا مثلا فترة هاي في 36؟ بقوا اللي يقتلوه يرموه على طريق الاسد. يا سلام. العميل اللي نعرف انه عميل او ضد الوطن. ينزلوا على صور اخوه ويجروه يرموه على الطريق الشارع الرئيسي. بعدين يجوا ياخذوا الاهله ولا الانجليز؟ الانجليزي كمان. الانجليز. هو يسلموه لاهله بعدين. طيب يعني طب في حدا انسجن عم الحج في الفترة هاي في 36؟ هاي بتغلى. هو عم الحج؟ نعم. في حدا انسجن من البلد؟ لا. يعني ما بتتذكر انه انسجن فلان او فلان او بلى انسجن برضه كنا محملين انا وحياة اخوي محملين برود على الدواب ورايحين نوديه على الصوار في اللد. واحنا ماشيين في الطريق تقطعنا شوم اللوز تبعت اللد وعارضين على اللد في سكة حديد هناك. الا الجيش الانجليزي هناك واقف على الطريق وقف والبارود فيه حوالي على كل حمار 10 بارودات راح نوديهم من كفرعانة على الثوار في اللد. واحكي لك كيف قصة جبناها هذول البارودات. ايوه تفضل. بعدين لما اقول لك كيف مسكوا اخوي. ماشي. اخذوا حطوه في الدبابة وراحوا يبشروني انا. فتشوا الدواب؟ ما ولا كرموا عليه. اخذوه في الدبابة وانا دشروني زحت الله عزك الدواب عبرت اللد سلمت للجماعة ورجعت. روحت اعطيت خبر للشيخ دياب اللي هو خليفة الشيخ مصطفى اللي بيكون اخو ومختار البلد مختار دار صالح ومرته اخت الشيخ مصطفى
وابن عم للشيخ مصطفى. ايوه. اول ما توليت فيه بكى عز علي اخوي، قلت له يا شيخ الجاب، قال نعم. قلت له الانجليز اخذ اخوي. قال طيب. صار الدنيا بعد الظهر، كان الانسان في حدا في عندكم اشي اكل اشي تودوا له؟ قلت له نزلت على الدار، جبنا مسويين مطبق، حط فيه مطبق بالمحرمه، واخذ تاكسي وطلع على كم صار انت. اخذ في الاول كان في واحد في اللد متهم انه عميل، بس هو بريء، انا بشهد له، اسمه الهنيدي، طخوه في الجامعه ويصلي. صاروا الانجليز يحترموا اهله، واي طلب لهم يقدموا لهم اياه احترام. كان شيخ اللد كلها هذا، هو الكرتون طخوه اثنين في الجامعه هم يصلوا. بريئين هذول. بريئين. اي سنه طخوا؟ 36. شايف كيف؟ راح ميل على عبد المعطي الهنيدي، وكان له ابن عمي مخزينه الجيش، ويف كم صرف انت. يلا طلعوا بالسيارة وراحوا على ططل القائد العام لقوات الحلفاء في الشرق الاوسط. قال له الهنيدي طب انتوا عن جنب قاعدين بتلفوا، طب هذا الزلمه الاسلامي من رجالي كيف تعتقلوه؟ قال له جانا اسمه مطلوب هذا. قال لا يا عم اعتقد اسمه هذا عدل عليه، كلهم مطلوبين برا. شايف كيف؟ طلعوا برا وراحوا معاه. روح. طب كيف صورته بكت معهن؟ نعم. بكت صورته ولا اسمه معهن؟ صورته واسمه. طب من وين ماخذين صورته؟ بعرفش. يعني طب شو قصة السلاح عم الحاج؟ قلت لي من وين بقوا تشتروه واشتروه ولا شيء؟ لا هذا في يوم اجى خبر انه في المطار غرفة فيها اسلحة للجيش الانجليزي مش عليه حرس من العمال اللي بيشتغلوا بعد زراعة 36. ايوه. اخذ عرباية للسوق غير، هذا من دار صالح برضه من الشكران، صديق لاخوي، عنده بغله عرباية، نزل وياه في اقرب مكان الستور اللي فيه البارود. ايوه. وقف بكعب واد عرباية ونزل اخوي على الدبوية لحاله، صار يجيب 4 5 ودى زمان عبى العرباية كلها، كل البارود اللي في هذا الغرفة جابه، وروحوا على البلد باكين حاطين اللي هو الانجليز البارود كامل، الميكانيزمات تبعت البارود كله سلاح جديد بدون ميكانيزمات. في واحد كان في يافا. شو الميكانيزم؟ اللي بحط مش المشط، محل المشط لا، اللي تسحب تحط الفسك فيها بتضرب. تحطها مثل النار. ايوه. اللي مسكر على الارض. لكسان. في واحد كان حداد شاطر في يافا، اشياء ميكانيزمات. راح حياة اخوي وصاه على 100 250 قد البرود اللي جابه. ووزعوا الاستمار بدون مقابل. هذا كله من الستور، من المخزن؟ من المخزن تبع الجيش. طيب. اللي في مطار لد. انتوا وزعتوا بس 10 من هن هذول؟ لا كل بلد ودينا 10. بكيت انت تودي برضه مع مصلح؟ بس انا صغير يعني مش. ايوه. بس مش فاطن له يعني بكيت واعي بس شو اللي بتعمل فيه؟ طبعا واعي. طيب ممتاز. يعني متذكر حتى الحمير اللي كان حامل عليه. في واحد سكني وواحد يمشي. قالوا شو تساوي؟ حياد في كاس التبن، يعني جيب شوية تبن، مليت تبن فوقه ونخلطه ونحط كيس نان وكيس ملح. صار انه حاملين تبن رايحين. ممتاز. وشو اخرى اساليب ثانية بكيتوا تستخدموها في التحميل بس التبن؟ ولا تحطوا برتكان مثلا بين البرتكان؟ لا بعدين في برضه جابنا حوالي 200 300 مسدس من هاي من غرفة ثانية. برضه المسدسات بكينا نجيب نحط كل 10 12 كل واحد باكيت نايلون تنك العادي، ونجيب قرب شجر زي زريعة، يعني انه زريعة في تنك. ايوه.
ممتاز. ونحمل على الله عز وجل. زي كيف اليوم اللي انتم في القرى كنا من الحديد. ايوه صحارات. صحارات نحط ونودي على الجد وعلى الرمل وعلى يافا. ممتاز. نودي. رائع. طيب عم الحاج، مين كان من مسؤولي الثوار اللي في القرى او المدن يجوا على مثلا كفر عانة او زاروا كفر عانة ومركوا منها؟ في واحد اسمه ابو نجيم. من وين ابو نجيم؟ رأس من الكركيلية. يعني في كل بلد كان فيها رئيس، بس عادة كل واحد له شغل. ايوه. يعني انتوا اذا الشيخ مصطفى كان يعني يستكبر. هو عنده الاجتماعات عنده. طب علاقاتكم عم الحج في هذيك الفترة او قبلها نقدر نقول في الكبانيات بالذات مثلا بتح تكفى، كيف بكت؟ في مثلا روحة جينا بيع مشترى بين الناس؟ شو كانوا؟ بعد ال 36. لا قبل بحكي الساعة. خلينا قبل. لا ما بعرف انا قبل. بعرف انا بعد ال 36. ايوه تفضل. صارت الكومبانيات كبيرة وبدها عيد عامل زي اليوم العمال اللي بيشتغلوا اللي يعني وقت ما عندوش وقت بالمطر او شيء يروحوا يشتغلوا بالبيارات عند اليهود، لانه ملبس بيارات نشو وهالبلدنا مشهورين في البيارات، يعطوهم اهل العباسية والكفر يشتغلوا عندهم البيارات. ايوه يعني انتوا كنتوا تروحوا تشتغلوا في البيارات؟ شو كان طبيعة الشغل؟ يعني تزرعوا بيارات ولا تقطفوا؟ نزرع. تزرع؟ نسقي تحرثوا هيك؟ لا مش علاج. طلعت وعلاقتها في البلد، قلت لي ان هجموا مجموعة الشيخ مصطفى على بتح تكفى. قتلوا يهود؟ لا ما قتلوا، كسروا البيارات بس تكسير. تكسير. وطبعا الدور لما دخلوا اطراف. عمره صار هجوم ثاني برضه؟ يعني صار هجوم مش من شكتنا، من جهة ابو كشك. ايوه من غربة. من غربة. بس شاركوا فيها ناس. شاركوا فيها طبعا. وهذا كيف كان كبير على يعني تأذت بتحت كفاه؟ طبعا. انقتل ناس فيها؟ والله انا مش على زماني قبل. مش الهجوم هذا من عند ابو كبير؟ مش عند ابو كبير، من جهة ابو كبير، من جهة ابو كشك. ابو كشك اسف. مظبوط. انقتل فيه يهود قلت لي؟ بس ما بعرفش يعني زي ما سمعت انه كان في اشتباك ونزلوا عليهم جوا الكومبانية. ايوه. طبعا الحج اهل الكومبانيات والمستوطنين والهجمات في هذيك الفترة بقوا يسووا هجومات على القرى، على كفر عانة مثلا وعلى القرى العباسية هذول كان هجناه واشتروا منظمات يهودية سنتين. هذا بحكي في البداية في 36 شوية. هذول صاروا مش ضد العرب، ضد بريطانيا. صاروا انشكوا عن وجههم بريطانيا يطلعوهم من فلسطين وسووا دولة. هذا بس بعدين، بس خلينا شوي قبل في 36 39 هاي المرحلة 3 سنين هذول. يعني عمره اليهود المستوطنين في الكوبانيات هجموا غاروا على قرية من القرى مثلا؟ انت قلت لي الشيخ مصطفى لا اذكر ابدا عمرهم ما هجموا. طب كانوا يجوا هم مثلا يبيعوا ويشتروا من الناس من سوق السبت او سوق اثنين في العباسية؟ في يوم تقريبا في 39 او 37 صاروا يستعملوا سيارات مفخخة. حطوا سيارة فيها قتلت حوالي 100 واحد عربي اليهود. حطوا سيارة بين الكشفلة وبين السرايا في يافا محل ما قلت لك. ايوه المجمع الفتوة. بعدين جابوا يوم سبت في سوق السبت حطوا سيارة مفخخة حوالي 70-80 واحد انقتل من السوق من جميع البلاد. ايوه. طيب يعني طب كانوا الناس بعد الثورة ما خلصت يبيعوا ويشتروا من اليهود؟ شو يبيعوا؟ يعني مثلا انتوا المنتجات مثلا بدهم حليب، بدهم بيض، بدهم دجاج، بدهم. طبعا
وانتوا بكيتوا تشتروا منهم برضه؟ هم يشتروا منهم واحنا نشتري. وعادي ما بدون ما فيش حساسيات بكى. بكت. طب الناس تزور بعض يعني يهود يزوروا عرب او عرب يزوروا يهود؟ والله عندنا في منطقتنا قليل جدا في زيارات ابدا. يعني مرة من المرات انا كنت انزل على تل ابيب اجيب من تنوبة لبن وجبنه وحليب وإشي. صارت المؤن الكرت مدير الشركة طلب مني انه اجيب لي ورقة من مختار اني انا بشتري بضاعة منه مشان ياخذ من الحكومة تمويل، يعني اشي للمصنع تبعه. ايوه. اجا معي على كفرعانة. ايوه. ورحت انا عند الشيخ زياد. ايوه. الشيخ زياد قال له بشوف بالموضوع بردك الجواب. راح قال لي مش معقول نعطيه ورقة ابدا، لانه نعطي لواحد عربي يستفيد، لانه هذا الورقة اللي تاخذها منا راح يستفيد بمئات بألوف الجنيهات. اذا كان في مساعدة لمصانع، وين في مصنع عربي بنوديله؟ اما يهود لا. ايوه. يعني حج يعني بكوا هذه لهم شغلات مثلا بدهم يقضوها، بكوا يجوا يقضوها عند المختار مثلا؟ لا. ما كانش اتصال بيننا وبينهم ابدا. ايوه. يعني ما كانش شو اسمه. طب بكوا يتعلموا في يافا مثلا مع مدارس العرب ولا لحالها؟ لا مدارس العرب، مدارس العرب بحال. طب في البيارات اللي بين شو وبين بتح تكفى بكوا هالحرافين هيك اللي من اهل البلد مثلا يقعدوا مع الحرافين من اليهود؟ ما يقعدوا ولا في المواسم ولا في المواسم. طب في تل تفنسكي كان يشتغلوا من اليهود برضه في التل؟ وكانوا يشتغلوا عرب؟ نعم. كانت في بينهم علاقات مثلا؟ هم بيشتغلوا مع بعض، ما فيش حدا. يعني بكاش حدا من العرب يزورهم او هم يزوروه؟ لا ابدا. بس انت قلت لي بكوا يجيبوا بنات اليهود ويشغلوهم في التل تفنسكي، ولا مين اللي قال لي؟ مش عارف. انا بعرف رجال يشتغلون مع اليهود مش مع العرب. مع المنطقة اللي فيها عمال اليهود. ايوه. لانه كان العمال العرب لحال واليهود لحال. ايوه. طب شيخ البلد عمل حج في هذيك الفترة، امام الجامع يعني، كان له دور مثلا انه كل الناس تتبرع مصاري للي تضرروا في الثورة او لا. ما كان في دور؟ هذا ما، لانه داره في جنب الجامع. وما اقطعش ولا فرض وانا ابن 5 سنين. ما شاء الله. يعني اسمع عمري ما سمعته. طب كان يجي الشيوخ على الجامع من برا البلد ويحكوا للناس اشي؟ لا. طيب حج هالوقت في الاربعينات بتتذكر اشي احداث صارت لها علاقات او نقول هيك يعني لما انتهت الثورة في 39 باعتقادك انت ليش انتهت؟ يعني انتوا في شفرعانة يعني كيف الناس خلص بطلوا لهم بال يردوا يقاوموا؟ لانه شافوا حالهم فشلوا الفادي، يعني زي ما تقول ايه بتلاقيش مخرج. يعني حكومة بريطانيا العظمى ما بقاش عليها، خسرنا وما استفدناش، سلمنا امرنا لله، لانه الاشي من برا اكبر من ما احنا بنفكر. مؤامرة ضد مش بس كفرعانة، ضد كل العالم العربي والاسلامي. ايوه. طب صار يعني ابتداء حروب صليبية. نعم. صار خلف بين اهل كفرعانة ان احنا مثلا بتعرف في اخر الثورة صار في ناس انقتلوا بالغلط زي ما تفضلت، الهنيدي مثلا والكرازون وكذا. في 36 صار اشي في البلد يعني حدا راح بالغلط او فلان اتهم انه؟ لا ما صار ابدا. بس كانوا يتهموا بعض الناس ولا بديش اذكر اسمائهم. ماشي بلاش. انهم هذول شو يقولوا سماسرة لليهود يعني. وكان هذا يسبب مشاكل في البلد؟ لا. ولا بس انه كانوا يتوعدوهم ابعدوا وما كانوش يرتادوا، لانه الجهتين مشهورين هذول سماسرة. واحد اسمه
هذول هم يعني كشفوا عن وجوههم واعلنوها. يا سلام. معروفين. معروفين. طب هذول اذا معروفين فيش مانع ان تكون ماشي خلاص. طيب من اي حمولة بس؟ اثنين من حمولة دار صالح. ماشي. طيب هذول كان لهم دور في انه قطعة من ارض البلد راحت للمستوطنات؟ من اي منطقة انباع؟ الشمال. يعني مع ارض الهباب. ايوه. انضاف لها الاراضي اللي طب الاراضي اللي انباعت من الحج بكت اراضي زراعية ولا اراضي رمل؟ اراضي رمل. طب شو موقف الثوار لما صارت تنباع قضية الاراضي؟ ما كانش الثوار يخلصوا. لا هذا بعد في الحرب العالمية. بعد ما سلموا الثوار. وقفوا سلموا يعني. طب دار صالح شو سووا مع هذول الحمولة يعني؟ شو سوت مع السماسرة؟ ليش بقول لك انا؟ انه له ظهر، اللي له ظهر بنضر صعبتنا. وهذول جماعة اولاد حمولة ما حداش يقدر يحكي معهم. يعني بدهم السلام. هو اللي لما اجى محمد حمودة ووقف نص البلد وقال يا عالم اللي يبيع ارض بدل ما ياخذ ورق ياخذ ذهب. ايوه. وانا مستعد اشتري. ما حداش عارضه مثلا. ايوه. هذاك كل يوم وينه رايح تل ابيب. عارفوا الناس انه بروحوا سمسم. يعرف انه يجيبوا له رقم القطعه الفلانيه من الطابق بدنا اياها. وين صاحبها؟ جيب لنا اياها نسامح وياه. طب الشيخ ذياب شو موقفه بكى؟ يعني يعارض. يعارض بس لا الجماعة مشلحين بعيد عنك. والواحد إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. الله صل وسلم. طبعا من الحج في الأربعينات في اثنين كانوا متهمين بالعمالة وبالسمسرة وبريئين. غير هذولاك. اما هذولاك كان بيني اشكر. يعني انظلم بعض الناس. طبعا من الحج في الأربعينات صارت أحداث بعد ما انتهت الثورة يعني صار حدا يظل يقاوم مثلا؟ لا. أنت قلت لي حسن سلامة مثلا. أول ما بدأ صغير في 36 بعدين صار يقوى في الأربعينات. طب في كفر عامة الشيخ مصطفى مثلا؟ لا سلم حسن سلامة. طب الشيخ مصطفى بطلوا الإنجليز يطلبوه بعد ما خلصت الثورة؟ بطل. طب كيف بطلوا؟ ليش بطلوا يطلبوه؟ لأنه صار اختيار شبه خلص. طب والشباب اللي معه زي مصلح اخوك وزي وقفوا عنه يعني وقت الحرب العالمية التووا في حالهم الانجليز بطلوا دوروا حدا صاروا يجوا يستعطوا من الناس يضحكوا على كل الناس يقولوا احنا سوينا لكم مدارس سوينا لكم طرق واسفلتات خلاص بكفي خلينا نعيش مع بعض. طب بكي يجي مثلا قائم مقام كثير على شفرانة الفترة هذيك؟ ملوش دور ابدا. يعني يجي غير يوم ما يعزموا ناس بس يعزم عليهم احمد ابو خالد. يجوا مشان الاكل بس ما لهم الشغل البلد مسالمة لهم عايزين لا قائم مقام ولا مندوب سامي. طب المختار بكى يعزمهم؟ مش مختار الشيخ. يعني المختار الشيخ ذياب بكاش يعزمهم؟ لا ابدا. اللي بكى يعزمهم بس احمد ابو خالد. طيب احمد ابو خالد بكى حدا يقول له بلاش هالشغله اللي بتعمل فيه ولا ما حدش كان يحكي معه؟ لمصلحة البلد. فهمتوش؟ طب شو هي المصالح اللي بكى هو يجيبها يعني من وراها؟ بريطانيا تعرف سياسة الانجليز مدوا جزر بدهم ثغرة يدخلوا فيها مشان يفرزوا البلد. لأنه بقول لك أنتم قاعد افرق تسد. فرق تسد. هذا كان يجيبهم يطعمهم مشان ما يدخلوش في شؤون البلد. يعني ما يسويش مجال لهم. طب بقوا هم يحاولوا يتدخلوا في شؤون البلد؟ كيف؟ ما يردوش عليهم. نعم لهم أنا بسد عن شمعان. طب كيف هن بدهم يتدخلوا في البلد؟ يعني بدهم يفسدوا بين الحمايل مشان يضربوا بعض يتكاتلوا يذبحوا بعض ويروحوا يشتوا ويبيعوا عرضهم
مشان المخاسر